السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا قصص المتابعين، نشوف القصص اللي صيفطوا ليا ونقراهم عليكم. خلينا نبداو باول قصه. سلام خويا عبد الله، بغيت نعاود لك واحد القصه وقعت لي بصح شحال هادي وتمنيت دوزها في القناه ديالك. المهم انا سميتي نورا من قلميم. القصه اللي وقعت لي كنت باقا صغيره، واحد العام كنت مشيت مع الخال ديالي للباديه، واحد البلاصه اللي ما بعيداش بزاف على مدينه قلميم. المهم كانت العطله وداني الخال ديالي معاه، دوزت معاهم شي ايامات تماك، وهي هذيك البلاصه فاش ساكنين بحال قلتي جات فوق واحد الهضبه يعني عاليه واحد شي شويه، وهذيك البلاصه بحال دوار صغير يعني فيه غير ديور ديال عائلات النيت، فيه شي 5 ديال الديور تقريبا، وغير 2 اللي عامرين يعني فيهم الناس اللي هما تاع خالي وعمي، اما الباقي خاويين. وحتى فيهم مسكونه وديما كنسمعوا فيها اصوات الموسيقى جايه منها، وكيشوفوا شي حد خارج منها، مع العلم حتى واحد ما ساكن فيها. يعني هذيك البلاصه فاش ساكنين حنايا فيها الجن، ولكن ما عمر شي حد اذانا الحمد لله. كيف ما قلت لك دوزت شي ايام تمايا عاديين، كنت باقا صغيره عطيها غير اللعب والبساله. واحد النهار جات عندنا مرات عمي وقالت لمرات خالي يلا نمشيو نعمروا اتاي في واحد البلاصه بحال قلتي ضريح هذيك البلاصه حدا واحد المقبره اللي قديمه بزاف، وهي هذيك المقبره مبنيين حدا 3 ديال البيوت الصغار، والناس اللي ساكنين في هذيك المنطقه كيحطوا السكر واتاي والماء والشمع وشي ماعن قلال، وحاطين شي فراش في هذوك البيوت على حساب زعما تقطع بشي واحد الحبل وما لقى فين يبات وجا تما يلقى فين ينعس. المهم حنا اصلا كنمشيو نعمروا اتاي تما حيت صحراوه معروف عليهم اتاي. المهم هي هذيك مشينا دخلنا لواحد من هذوك البيوت، فرشوا الفراش اللي كان تما وجدوا كلشي وجلسوا كيعمروا اتاي ومجموعين. الوقيته اللي طلعنا لهذيك البلاصه كان وقت العصر. المهم خرجت مع ولاد عمي كنلعبوا برا من البيت، كانت واحد المساحه صغيره قدامهم، والقبور كانوا حدا البيوت النيت مدورين عليهم بواحد الحيط اللي قصير بزاف. انا كنت كنلعب واحد شي شويه، قلت بلاتي نشوف هاد القبور بحال اش دايرين، مشيت وبقيت واقفه حدا داك الحيط وكنشوفهم ساهيين. واحد الوقت ما عرفتش الصراحه شنو وقع، اللي حتى لقيت راسي كنهز في الحجر وكنضرب القبور وكنضحك، كنضرب وكنضحك، كيتقضاو لي الحجر اللي في يدي وكنهز ثاني وكنضرب، باغي نحبس ولكن ما قادراش. اقسم بالله بحال شي حاجه رابطاني تما، خاصني نبقى غير نرجم في هذوك القبور حتى كنحس بواحد اليد تحطات فوق كتفي ودوراتني بالجهد وعطاتني واحد الترفيقه حتى رجعت للوعي ديالي. كان خويا الكبير هو اللي صرفقني، حيت فاش كنت كنرجم القبور شافني ولد عمي ومشى قالها ليه، قال لي شوف نورا راه كتضرب القبور بالحجر، وجا صرفقني وقال لي علاش كتضربي القبور واش تسطيتي، وجرني من كتفي ودخلني للبيت. فاش كانوا جالسين وانا غير ساكته بحال قلتي تندم معايا الحال، ساكته وكنراجع شنو درت وبحالاش، وبقى فيا الحال صافي. بقيت جالسه حتى ناضو بغا يمشي، هزوا المسائل تاعهم وخرجنا من ديك البلاصه، وانا خارجه طاحت عيني على القبور اللي كنت كنضرب، جاتني الخنقه وبديت كنبكي، دزت بالزربه سبقتهم مشيت للدار. المهم داك الوقت داز عندي عادي حتى الليل، نعسه وحدايا مرات خالي وجداتي نعسه، وهادشي اللي وقع ليا في هاد اللحظه اقسم بالله العظيم الا بحال غير البارح، ما بغاش يتنسى لي، لا دوك الوجوه لا الصوت لا والو. سبحان الله العظيم كنت نعسه حتى كنسمع شي حد كيعيط لي بسميتي نورا نورا، ما بغيتش ندور حيت كنت خايفه بزاف، حتى عاود سمعت الصوت ثاني كيعيط لي نورا نورا. فديك اللحظه تشجعت ودرت، ويا ليتني ما درت. كانوا بزاف ديال الناس واقفين حدايا لابسين لباس كحل، عينيهم حمرين بحال فيهم العافيه. كان واحد الراجل واقف وسط منهم طويل بزاف، والاخر حداه قصر منه شويه، بحال قلتي مرتبين على حساب من الطويل حتى القصير. انا كنشرح لك المنظر بحالاش شفتهم بالضبط، كانوا واقفين وكيعيطوا لي بسميتي نورا نورا. واحد الوقت وانا نهضر معاهم وحق الله حتى دويت، قلت ليه نعم شنو بغيتي؟ قال لي الراجل اللي طويل فيهم اللي واقف في الوسط نورا يلاه. قلت له فين؟ قال لي يلاه معانا. قلت له فين غادي تديني؟ قال لي ما تخافيش غير هنايا دابا نرجعوا يلاه نوضي. انا كنعاود لك دابا والحميد تبورش عليا وعيني دمعوا. قال لي عاود نورا يلاه معانا سربي نوضي. في هذيك اللحظه فقت مرات خالي اللي كانت ناعسه حدايا، وقلت لها شوفي هادو جاو بغاو يديوني معاهم. قلت لي شكون؟ راه ما كاين حد. قلت لها ها هما واقفين ما كتشوفيش راه كيعيطوا ليا من قبيله. تما مرات خالي فهمات حيت هي عارفه وتيقاتني، حيت هي اصلا عايشه تما وعارفه بحال دوك الامور، يعني عايشه في ديك البلاصه اللي كانوا فيها دوك المقابر. المهم قالت لي قراي القران وناسي ما تسوقيش، وهزاتني من بلاصتي وحولتني لبلاصتها، ولكن انا كنت كنشوفهم باقيين وواقفين بلاصتهم ما تحركوش. وبدا ثاني هذاك كيعيط لي نورا نورا نوضي يلاه. درت عند مرات خالي وقلت لها سمعتي ها هو قال لي يلاه. قالت لي اسكتي ما تجاوبيش، سد عينيك وقراي القران. وداكشي اللي درت، بقيت سد عيني وكنقرا ما تيسر من القران، وبعض المرات كنحل كعيني بشويه باش نشوف واش باقيين واقفين او لا. المهم بقيت على هذا الحال، ومرات خالي شاده ليا في يدي
حتى سمعت الصوت ديال اذان الفجر. الله، واحد الصوت اللي كترتاح فاش كتسمعو. حليت عينيا بشويه وما لقيت والو في هذيك البلاصه، بحال الا كنت كنكذب اولا كنحلم. بقيت كنسمع الصوت ديال الاذان وانا في بلاصتي، ما جانيش الناس من كثرة الخوف ومن داك المنظر اللي شفت قدامي ومن داك الصوت اللي كيعيط لي. وكيفاش درت حتى جاوبته. وحده بلاصتي كانت غتحماق، خصوصا واحد السيده اللي في السن ديالي داك الوقت، كنت باقا صغيره. هذاك النهار ما نعستش حتى طلعت الشمس. نعست شويه تاع الوقت وفقت ومشيت عند جدتي، عاودت ليها شنو طرا ليا، ولكن ما تيقتنيش. قالت لي راه كنتي غير كتحلمي. سولتها واش ما سمعتش شي صوت حيت كانت حدانا، قالت لي لا بحال تقول كانت مغيبه. المهم من بعد داك النهار وليت فين ما بغي الناس كدير لي مرات خالي شي شويه ديال الملحه تحت المخده وكنقرا القران قبل ما الناس، والحمد لله ما بقى كيجيني والو لحد اليوم. اللهم لك الحمد. ندمت بزاف حيت رجمت القبور، ما كنتش عارفه بحالاش حتى درت هكذا. دابا في العمر ديالي 21 عام، وهاد القصه وقعت لي فاش كانت عندي 10 سنين، ولكن عاقله عليها مزيان وعاقله على حتى الاوصاف ديال هادو اللي وقفوا عليا. ما عرفتش واش جن ولا شنو هما. المهم كانت هذه القصه اللي وقعت لي، كنتمنى تعجبك وما نكونش طولت عليك. تشكرك بزاف نور على القصه اللي شاركتيها معنا. لا ما طولتش عليا ما والو، صراحه القصه دي عجبتني واستمتعت وانا كنقراها. وصراحه ما عرفتش شنو غادي نقول لك، شكون هذوك اللي وقفوا عليك، واش الجن هذوك ولا شنو داك اللي عجب. ولكن كيف ما قلتي انت رجمتي القبور بلا ما يعني بلا الاراده تاعك، يعني ماشي لخاطرك. لا صراحه ما عرفتش ما نقول لك في هذه القصه هذه. المهم كنشكرك على اي حال حيت شاركتيها معنا. المهم خلينا ندوزو قصه اخرى تقول لنا القصه. انا قصتي طويله غير بوحدي، خاصني سلسله غادي نعاود لك شويه من بزاف. المهم من هذا الشيء انا شكيت في واحد السيد دار لي السحر وصيفط لي نجي العاشق. ما عمري تيقت هذا الشيء حتى شفتو وعشتو. واحد الراقي كان قال لي عندك جن عاشق مسلم، واخا ديري الرقيه ما يوقع ليه والو، وهو كيحميك من بزاف ديال الحوايج خايبين. كاينين الناس كياديوك وهو كيحميك منهم. غنبدا لك القصه من الاول. ملي كنت كنقرا في التاسع ما كنتش دايره راسي في القرايه، سقطت فيها 3 ديال المرات. خرجت من المدرسه وانا عندي 16 عام. جلست في الدار، بابا كان صعيب ما خلانيش ندير شي ديبلوم، قال لي محل تحت الدار قابليه. وكانوا كيجوني خطاب بزاف، كلشي كان كيتعجب من هذا الشيء. حنا عائله محافظه وما كنتش كنخرج الا مع ماما ولا جده. ما عنديش صحابات، كان خدام حدانا واحد السيد كان كيعجبني وديما كنتبادلوا نظرات الحب. وهو واحد النهار جاي يخطبني، انا كنت باغاه وبابا ما بغاش حيت ما خدامش مزيان. كانت هذه اكبر غلطه يديروا والديا. انا كذبت عليا ماما، قالت لي ما بقاوش رجعوا وهما قالوا ليه لا، يعني من الاخر قالوا ليه لا. النسبه دازت المده، كنت يلاه دخلت في 18 عام. جا واحد السيد وقف بابا وتزوجني، وانا ما كنتش مقتنع به. ما عمري ما نسيت هذاك اللي كنت كنبغيه، واخا كنت حاقد عليه حيت قالوا لي ما رجعش. ديما كنت كنحلم به كيعاتبني حيت تزوجت، ولا كنحلم به كيبقى يشوف فيا بنظرات كيخلعوا. داز العام الاول ديال الزواج وبداو المشاكل. كنحمل وكيموت لي في كرشي. ملي حملت المره الثالثه تبعت الرقيه حتى ولدت، والحمد لله ملي ولدت البنت كانت مريضه، دابا عندها 7 سنين الله يشافيها ليك، ومازال بحال البيبي ما كتهضرش كاع، ومازال ليكوش كلشي كيقول لي عندها مس ومنك. واحد النهار بالصدفه قلت لماما راه كنحلم بهذاك السيد. قالت لي حقيقه، قالت لي راه سولوا عليه وقالوا لهم بلا راه كيدير شي حاجه ديال السحر والكنوز. صراحه ما عرفتش هذا الشيء واش بصح ولا لا. ملي كنت حامله بنتي كنت في الدار بوحدي بالليل، وكان الشتا والرعده. راجلي كان خدام بالليل، انا كنت ناعسه سمعت الحركه في الصالون، نضت بشويه طليت لقيته مش كحل، جات عيني في عينو. تخلعت قلت بسم الله الرحمن الرحيم، هرب نقز من السرجم. ودابا كنعاود وكنتبورش. دازت شويه الوقت ورا الولاده، بداو المشاكل وبداو شي حوايج كيوقعوا ليا ماشي طبيعيين. كنحلم بالجن بزاف، وليت كنحلم بداك السيد كيمارس معايا الجنس. كنقول غير حيت ما نسيتوش، تنقول راه حيت ما نسيتوش. دازوا اعوام هكا ما بقيتش كنقدر نصلي. انا باغا ولكن شي حاجه كتحبسني. في كل مره كنقرا القران كنسمعو عادي، كندير الرقيه ولكن ما كيوقع لي والو. شي عامين دابا حياتي تقلبات، راجلي بوحدو ما بقاش كينات حدايا بدون سبب، ولا عازل الفراش وعايشين بحال الخوت في الدار وديما المشاكل. انا وليت كنحس بشي حد بعض المرات، كنحس به كيقيسني وانا فايقه، كنسمع النفس ديالو وكنحس به بعض المرات كيمارس معايا وديما بوغطاط. واحد النهار خرج راجلي من الخدمه مع 8 ديال الصباح، بقيت انا في بلاصتي مازال فايقه ومتاكده ما نعستش. شفت خيال ديال الراجل صحيح وطويل لابس جلابه كحله ديال القب، وبلاصه وجهه ويديه ما كاين والو من غير السواد. شفتو دخل من البالكون وقف حدايا، بقى كيشوف فيا ومشى. وبقيت كنقول في بالي راه غيخرج من الباب ديال الدار. والغريب هي ما خفتش منه
درت للجهه الاخرى ونعست. جاتني واحد الطمانينه ملي كان حدايا عجيبه. يدي تنملات ليا وانا كنكتب. يمكن ما خصنيش نعاود هذا الشيء. واحد المره كنت ناعسه وكنحس بشي حاجه في البيت وقلتها لراجلي، قال لي ناسي من التخربيق. درت القران ونعست. الصباح قلت ليه راه كنهضر بصح. تناقشنا قال وفين كان الجن خرج نشوفوك. نعس بالليل مع ديك 3 ديال الصباح سمعتو كيغوت. نط فيقتو وانا كنضحك. قلت ليه مالك؟ بدا يقرا في القران وخايف. قال لي راه جاليه وبصح شافوه، يعني شاف داك الجن زعما. دابا حنا ممكن نتفارقوا في اي لحظه، ما يمكنش نتحملوا هذا الشيء كثر. صداع بزاف. الا عاودت لك كلشي راه ما غاديش نسالي. وحاجه اخرى كاينين شي احلام كنحلمهم كيوقعوا لي بصح وغير خايبين. واحد المره حلمت بجارنا دار كسيده دخل في الزاج ديال السوبر مارشي. فقت الصباح عاودتها لماما. ملي جا راجلي في العشيه قال لي تلاقى مع داك السيد جاي من السبيطار وبصح دار كسيده ووجهه كامل مجروح بزاف. مره اخرى حلمت بابا مخاسم مع واحد الولد شهب وداير نضادر وانا ما كنعرفوش وما عمري شفتو. وانا كنعاود لماما سمعوا الدقان ناض بابا يحل. ما عرفتش كيفاش ولا شنو وقع حتى تخاصموا وبابا صرفق داك الولد وبصح شهب وداير نضادر. قالت لي يا ماما عمرك باقا تعاودي لي شي حاجه انا بالله والشرع معاك. كلشي كيقول لي عندي جن عاشق ودابا ديما كنلقى مشكل مع الرجال. فين ما نخرج خاص يتبعوني واخا كنلبس طويل ودايره الحجاب وديما معايا بنتي. هادشي غير شويه بزاف. هاد الايام ولا كيجيني بوغطات بزاف حل عيني وكنحس بشي حد مزيرني. كنقرا القران وكنسمع الموسيقى في ودني وانا ما شاعلهاش. وملي بغيت نهز التليفون ندير فيه القران ما قدرتش وكنشوف الكيس كنقطع فيهم بيدي. كنشوف بحال هكذا. يعني هذه هي الصوره اللي قلت انها تقريبيه زعما لداك السيد اللي كتشوف. يعني داك السيد مجلبه اللي كيضرب القب كتشوف فيها السواد في الوجه ديالو في يديه. تشكرك بزاف على هذه القصه اللي شاركتيها معنا والله يشافي لك بنتك. كنتمنوا لها الشفاء العاجل ان شاء الله. كنتمنى منكم تدعيو مع البنت ديال هذا السيد هذه. وبالنسبه للقصه ديالك صراحه قصه اللي صعيبه شي شويه. صراحه الحاله ديالك صعيبه شي شويه بالخصوص انك قلتي واخا مشيتي عند الراقي قال لك انه هذا الجن هذا مسلم واخا كيقرا عليه ويدير ليه الرقيه ما كتدي منه والو. المهم كنتمناو لك الشفاء ان شاء الله العاجل في اقرب وقت وكنتمنى منكم كاملكم تديو مع هذه السيده هذه. المهم خلونا ندوزو قصه اخرى تيقول من القصه. سلام خويا كنتمنى تكون بخير وعلى خير. بغيت نعاود لك واحد اللقطات من الذكريات ديال الطفوله ديالي اللي عندها علاقه مع العالم الاخر والرعب. كنت باقا صغيره ما نعقلش بالضبط شحال كان عندي من سنه. بالحق كنتذكر مزيان هذا الشيء اللي غادي نعاود لك. كنت كنمشي للعروبيه غير انا وجداتي بحكم انها كتسكن في المدينه. مره كتمشي تطلع على دارها اللي في العروبيه بحكم انها اول دار سكنات فيها. فاش تزوجات وهي اصلا بنت المنطقه هي وجدي الله يرحمه وما كان حتى واحد من حفيد بنتها كيبغي يمشي معها تماك حيت هادي جدات ماما وكنقول لها جداتي حيت هي اللي رباتني. كلشي كان كيخاف من العروبيه بالليل الا انا كنت كنبغي نمشي معها حيت عزيزه عليا امي بزاف. المهم ديك الفتره ما كان لا ما لا ضو كنا كنضويوها بالبوطه الصغيره والفتيله وكنتوانسوا بالراديو وكنسقيو من الماء تاع البير والدار معزوله الديور بعاد بزاف على بعضهم. صراحه هاد الحياه البسيطه هي احسن حاجه. شكون اللي باقي عاقل على ايامات البوطه والفتيله ما بقى حتى واحد واقيلا خدام بهم. المهم جداتي فاش كنا كندخلوا الدار كتحل الباب وكتقول لي السلام عليكم يا اهل المكان. والدار كنعقل ديما سخونه واخا ما ساكن حد مره فين عاد كنجيو. وبالليل كنعقل كتنعسني حداها كتحط جنويه كبيره تحت راسها وراسي تحت المخاد وكتخلي الاذاعه ديال القران مطلوقه في الراديو. واحد الليله جاني الصاد حيت كنا كنتغطاو بالعبانه. حليت عينيا كيبان لي واحد الراجل بجلابه وقب ديز من الكوزينه في الظلام للبيت الاخر وانا نقولها لامي. امي وهي تقول لي نعسي قلتها لي بجد وشدت لي في يدي. وديما فين ما كانت كتبغي تشطب بالليل كنسمعها كتقول احنا معكم بالله والشرع. وكانت كتوصيني عمري حاجاك نقضي حاجتي تحت واحد الكرمه. وحتى كبرت وقالت لي واحد المراه انا موصياكم عمركم تقربوا واحد الحنش في الكوري وداك الكوري مهجور حيت ما فيهش الغنم بحكم انها كتسكن في المدينه ما كاينش لي غادي قبل الكسيبه. صراحه هاد القضيه ديال ما تقربوش حنش تيكون شي حنش في كوري بحال هكا تيقول لك ما تقربوش ما تقتلوش حيت شحال وحنا ساكنين مع ما عمرو ادانا ما حتى شي حاجه يقدر يكون شي مخلوق اخر. صراحه هاد القضيه دي سمعتها بزاف من الناس ديال البلاد. المهم ما كاينش لي غادي قبل الكسيبه فبقى مهجور. وبالليل داك الحنش الكبير بزاف والكحل هو اللي مقابل المكان.
وحاضي الدار، وسبحان الله ما عمر ديك الدار والارض ما تشفرات ولا قرب ليها شي واحد. جدتي مات الله يرحمها، الله يرحمها مسكينه. مؤخرا قريت بلا الحديد كيجري على الجن، وان الجن كيقدر يتشكل على هيئه الحنش، داكشي علاش ما كتجيش وتقتلو. وانا نتفكر علاش سبحان الله جدتي كانت كدير هذا الشيء كله. وانا دابا في عمري 29 عام، متزوجه وام لطفل، وما عمرني ننسى هاد الذكريات. والله الله يرحم موتانا وموتى جميع المسلمين. وشكرا لك اخويا، وكنتمنى لك التوفيق. تشكرك بزاف اختي على هاد القصه اللي شاركتيها معنا. صراحه القضيه ديال الحنش فيت سمعتها بزاف تاع المرات، تيقول لك بلا شي حنش ساكن معاهم شي كوري ولا شي حاجه وما تيبغيوش يقتلوه، لانه كما تيقولوا دوك الناس القدام تيقولوا هذاك راه ماشي حنش، راه شي مخلوق اخر. هاد القضيه دي سمعتها بزاف د المرات كتعاود قدامي. المهم كنشكرك على اي حال على القصه ديالك، وخلينا ندوزو قصه اخرى ديال خويا امين. تيقول امين: انا امين من الجزائر، بغيت نحكي لك على قصه صرات لي ومازالها تصرى لي لحد الان. وكانت اول خطره اللي تصرى لي فيها كان عندي 16 عام، اللي هي شي 3 سنين من حد الان اللي راه عندي 19 سنه، واللي هو اكفس نهار شفتو في حياتي. الشيء اللي شفتو اخويا ما يتصدقش طبعا وما يدخلش للعقل. مالي الدار بعد ما قلت لهم اللي صرا ما كانش اللي يصدق. كما قلت لك هذاك النهار كنت مريح ما بيا ماليه كيما العاده، والايام اللي فاتوا مالين الدار كامل راقدين مع الوقت ديال 2:30 3 الليل. كنت قاعد متكونيكطا في الهول واقيلا هو بحال كلشي المرحله عندنا ولا شي حاجه بحال هكا، ما عرفتش. المهم تصحوا لي لتحت، قيلا في الجزائر تيقولوا لي الهول. قبل ما قلت لكش كانت ديك الوقيته الصيف، مالين الدار راقدين الفوق وغير انا بوحدي اللي لتحت. كي ينزل واحد منهم نحس به. بعد ما سهيت نكونيكتي وساهي مع التليفون، بديت نحس بشي حاجه ماشي هذيك، ما وليتش مرتاح وحكمتني التبوريشه اللحم يشوك. سميت في خاطري يعني قلت بسم الله الرحمن الرحيم وكملت نكونيكتي. قعدت شي ربع ساعه هكذاك وانا ساهي مع التليفون، حتى وقعت حاجه ما كنتش نتسنى فيها. بديت نسمع حس ديال شي واحد يتمشى مورايا، وكما قلت لك انا بوحدي لتحت ومالين الدار الفوق. قلت بالك شي واحد من مالين الدار بغى يشرب الماء، داكشي علاش نزل لتحت. دورت راسي باش نشوف ولكن ما لقيت والو، الحس غادي يحبس. بعد ما دورت راسي نشوف وكانت مقابلاني الكوزينه اللي اون فاس مع الهول، عاود حسيت بالشي اللي حسيت به في الاول، تبوريشه وراحت مشات. ما وليتش نحس بروحي مرتاح، سميت ووليت لبلاصتي. هذا اللي صرا راه والو ملي راه اللي جاي اخويا وراه نحكي لك. بعد ما رجعت لبلاصتي هزيت تليفوني نسمع حس الماء تاع الكوزينه غير بوحدهم فيهم تقرقيب وداكشي، حتى طاح واحد الكاس بوحدو. جا فراسي كاشمش ولا قط، روحت نشوف والصدمه كانت ما مهرسه حتى شي حاجه والحس غادي يحبس. حسيت بروحي غير كنتخايل وما كانت حتى شي حاجه في الكوزينه. عاودت سميت في خاطري ورجعت لبلاصتي. عاودت صدمت اكثر حيت التليفون خليته فوق الكرسي ولقيته طايح في الارض. هنا جات اللحظه اللي ندمت فيها علاش قعدت مريح وحدي في الهول داك الوقت. مشيت نهز التليفون، الضو تاعو ضرب في الحيط، حسيت بواحد راه واقف مورايا. بعدها بثواني الحيط تصور فيه واحد الظل واقف مورايا. بصح من الخلعه دورت راسي باش نشوف، ضل خرج يجري من الكوزينه حتى اختفى. تبعتو بلا الاراده تاعي، حكمتني التبوريشه اللحم يشوك. حسيت بالبرد وخا كان الصيف ديك الوقيته. وهنا الحاجه اللي ما كنتش نتسناها عاود ثاني، حكمني بوغطاط وما قدرتش نتحرك وتسمرت في بلاصتي. ما قدرتش نهضر، نفس الخيال بان ليا من بعيد في الكولوار ومنفصل الكولوار الباب تاع برا، وانا ما قدرتش نتحرك وما قدرتش نهضر، غير واقف في بلاصتي ونشوف داك الخيال بدا يقرب لي وانا نحاول كيفاش نفك راسي من بوغطاط اللي عندنا حنا الجمشه. يعني نتوما في الجزائر تقولوا بوغطاط الجمشه. ومن بعد داك الخيال بدا يقرب وبديت نشوف فيه ويقرب مني حتى الملامح تاعو ولات واضحه. ما نقدرش نوصف لك كيفاش شفتو. من بعد اختفى ومازال بوغطاط فيا. شفت حاجه واللي عمرني نساها، الباب تاع برا تحل بوحدو قدامي وخا كان مبلع من الداخل. وهنا ولا داك الخيال تاع الراجل بان لي وبقى يشوف فيا وانا نحاول نفك راسي حتى تفكيت وقدرت نهضر. من بعد طحت في الارض، حسيت بصحتي ثقيله عليا وما قدرتش نوقف بعدها. حتى نوض الصباح لقيت راسي في الهول ومالين الدار ينوضوا فيا. حكيت ليهم وما صدقونيش على هذا الشيء، ولا يقولوا لك بالك حمار الليل ولا من العيا والتليفون. نخليك تحكم انت اخويا واش هذا الشيء عادي كما قالوا مالين الدار ولا في حاجه
من داكشي اللي شفت الجن. والقصه اخويا اقسم بالله غير حقيقيه وقعت لي انا بالضبط. ممكن نشكرك خويا امين على القصه ديالك. خلينا نشوفوا شي قصه اخرى. انا في عمري 18 عام دابا، وغنعاود لك واحد الحاجه اللي طرات لي وانا في عمري 15 سنه. انا من الناس اللي مولعين بقصص ديال الرعب، وكنت كنتفرج في الافلام وكنقرا قصص الرعب بزاف. دخلت لواحد الصفحه كانت كتحط قصص الرعب وفي نفس الوقت كتحط مع القصه كلمات بحال طلاسم، ومن عادتي كنقرا من 2 حتى 3 ديال القصص ديال الرعب في النهار. مع الوقت وليت كنحلم شي حوايج اللي في شكل، وكنهضر غير بوحدي في الليل، وفي الصباح ما كنعقل على والو. مع حنا عائله متكونه من 4 ديال الافراد، كنا شي مرات كنعسو مجموعين، وفي الصباح كيقولوا لي بلا انا كنت كنهضر بوحدي وانا فحال كندبز مع شي حد، وانا في الصباح ما كنكون عاقل على والو. هكا دازو الايام حتى لواحد النهار كنت كيف ما عادتي قريت قصه ونست، وفي نص الليل فقت وانا فحال كنحلم، وفي نفس الوقت كنحس براسي ما قادراش نحرك حتى شي طرف من الجسم ديالي، وفي نفس الوقت كنحلم راسي في بلاصه العروق عندي تماك دود طويل كيتمشى ليا في العروق وانا ما قادراش نتحرك. وفي نفس الوقت حاسه بداك الدود اللي كنشوفه في الحلمه، وزيد داك الموس وبديت كنقطع في يدي وكنجبد منهم داك الدود في بلاصه ما العروق يكون فيهم الدم. انا كنت كنشوف الدود. هادشي اللي غادي نعاود لك دابا طرا لي في هاد العام. بدا في رمضان ملي الجده ديالي قررت تمشي دوز رمضان في دار جدي الله يرحمه، والدار جات في العروبيه وقليل فين كتمشي ليها العائله من الصيف للصيف. وخا بحكم ان الدار القديمه اللي كانت مبنيه بالطين راه تهدات وتبنات دار جديده فيها، مع ذلك ما كيجيو ليهاش بزاف بحكم ان كل واحد فينا مشى كمل حياته. دابا هادي شي 3 ديال السنوات حتى واحد ما جا لها الدار، ومعاه هي جات في العروبيه والديور بعاد على بعضياتهم. المهم جينا وانا كنت باقا مازالت القرايه ديالي، بقيت كنمشي الصباح كنراجع ومع العشيه كنجي مهلوكه، كنبقى شويه وكنعس. المهم واحد النهار كيف عادتي جيت ومشيت نعست. في ديك النص تاع الليل فقت كنحس براسي ما قادراش نتحرك، شي حاجه شاداني زعما ممكن يكون بوطط اللي تيدير هادشي راه معروف. وبقيت وقت طويل وانا ما ناعسه ما فايقه، ومع اصلا دوك الايام كنت كنعس بوحدي حيت كنلقى راحتي كثر. دازو هكاك الايام ومن بعد واحد النهار بقيت مقصر حتى لديك 12 تاع الليل مكونيكتيا، وبغيت نطفي التليفون باش نعس وانا نبدا نسمع المشيه في الكولوار. شويه سمعت الحوايج كيطيحوا في الكوزينه. المره الاولى قلت غير شي حاجه طاحت، ولكن داكشي بقى كيطيح. المهم بحال تقول صوت ديال شي حاجه كطيح. ما قدرتش نعس ديك الليله بالخوف، وكل دقيقه كنت كنشعل الفلاش ديال التليفون من جهه الباب ونشوف واش كاينه شي حاجه، وبالخوف ما نعستش ديك الليله كامله. في الصباح مشيت نعاود لمالين الدار وبقاو مطلعين عليا، داكشي لاش ما بقيتش كنعاود ليهم. وبحكم انت عارف الناس الكبار كيفاش دايرين، كتضرب العشرة كتلقى كلشي ناعس. بقيت كل ليله كنسمع صوت جاي من الكوزينه، وليت كنخاف نوض في الليل. واحد النهار بقينا غير بربعه بينا في دار جده وخالتي وبنتها، وهما مشاو نعسوا وانا باش ما نبرزتهمش بقيت في البيت بوحدي. قلت نزيد نقصر عاد نعس بوحدي في البيت حسن. كنت طافيه الضوء وبقيت طالقه الموسيقى ودايره الكيتش في ودني. كانت ديك الوحده تاع الليل شويه طفيتها وبديت كونيكتا فيسبوك. شويه غادي نسمع المشيه فوق من الحصيره حدايا. شعلت الفلاش نشوف ولكن ما بان لي والو، ورجعت كنخدش في التليفون. من بعد رجع الصوت ديال المشيه، كنقول هادي ماشي بخوجه مع العروبيه ما كتعرفش شنو يكون، ولكن ديك المشيه ما كانتش نتاع بخوجه. داك الصوت باين بلا مشيه ديال رجلي. نط كنجري شعلت الضوء وما لقيتش والو، حتى حاجه ما كاينه في البيت معايا، كاينه غير انا بوحدي. هزيت حوايجي ومشيت نعست مع جده في البيت ديالها. كان كيحسب لي غير انا اللي كنسمع داك الصوت. حتى جات واحده بنت خالتي وعاودت ليا وقالت لي بلا حتى هي سمعته. وملي كتكون بالليل في الكوزينه كتحس بشي حاجه مورا. المهم كنشكرك بزاف على القصه اللي شاركتي معنا. بالنسبه لك قلتي لي فاش كنتي كتقراي دوك القصص كنتي كتحلمي بالليل شي حوايج اللي ماشي هما هذوك. صراحه راه حاجه عاديه، لانه حتى فاش كتكون كتفرج في شي فيلم تاع الرعب ولا شي فيلم ديال الحرب ولا شي حاجه بحال هكذا، فاش كتنعس راه كتحلم نيت الحرب ولا الرعب ولا شي حاجه بحال هكذا، حيت بحال تقول داكشي كيبقى لك في ديك الذاكره القصيره ديالك ولا شي حاجه بحال هكذا وتيأثر لك على الاحلام ديالك. وبالنسبه للدار ديال العروبيه اللي قلتي لي كتسمعي شي خطوات كيتمشاو في الحصيره ولا في الكولوار ولا شي حاجه بحال هكذا، ممكن يكون مش الا كنتو مربين شي مش تمايا، ممكن انه يكون مش اللي كيتمشى بالليل، ولا ممكن انها تكون حاجه اخرى. صراحه الله اعلم، وكلشي ممكن، راكم كيما عارفين الجن راه كاين. المهم خلينا ندوزو قصه اخرى. تقول القصه: سلام، انا اسمي رقيه، نعاود لك شي د الحاجات وقعوا لي وكنتمنى تقرا القصه ديالي. المهم واحد النهار كنت ناعسه عادي فحال
دائما، يعني ما كانت شي حاجه واقعه اللي غادي تخليني نتخيل او لا نحلم بالليل. المهم كنت ناعسه حتى كنفتح عيني وما قدرتش نتحرك بحال الا مشلله، وكنحس بشي حاجه ثقيله في صدري ما كتخلينيش حتى نتنفس. زعما ممكن يكون بغطات لا كتقول، وكيبان لي خيال في السقف ديال البيت، شفتو كيبان لي قبالتي وواحد العايل قدامي وحده شي خيال وكيقول لي ها انا جبتو ليك. وداك الخيال بدا كيقرب مني حتى دخل فيا وانا نقدر نتحرك. نط مخلوعه وكنشاق يعني كتنفس بعمق. مشيت قلتها لماما، قالت لي بنتي راهي كتحلم، خوي بالك من هادشي وقرا القران. دازت مده وقعت لي نفس الحاجه في الحق. هاد المره ديك الخيال كان بوحديته وكيقربني بشويه بشويه وكنحس بالنفس ديالو وكان قرع وعينو بحال خاويين، ما ركزتش فيه مزيان. المهم كان كيخلع. نط عاوتاني وعلى غدا قلتها لبابا، قال لي راه هذاك هو بوغطاط ما تخافيش. قلت له وداكشي اللي شفت داك الخيال زعما؟ قال لي لا راه غير عادي، راه غير كتحلم. هي هيدا بعض المرات كنحس بشي واحد حدايا، بحال فواحد المره سرت يعني صيفط خاي يتسخر لي وتعطل، بقيت كنطلع عليه في الطاقه استرجم حيت البقال قبالتنا وانا نحس بشي حاجه شبراتني من رجلي بالزربه وطلقاتني. ما نقولكش باش حسيت ديك اللقطه الماء في ركابي. وماشي هي هادي، شحال من مره كنحس بشي واحد معايا وديما كنحس بشي واحد كيلعب لي في شعري وكتجيني تبوريشه ما عرفتش علاش. تشكرك بزاف رقية على القصه ديالك. انا قلت واش بوغطاط في الاول كيف ما قال لك الوالد ديالك نيت قال لك بوغطاط، ولكن صراحه فاش قلتي انك كتشوفي ظل وداك الظل جا دخل فيك وشي حاجه بحال هكذايا، كنصحك تمشي تشوفي شي راقي ولا شي حاجه بحال هكذايا، لانه صراحه هادشي ما عندوش شي تفسير لي منطقي. المهم ندوزو قصه اخرى تقول مود القصه. سلام خويا، بغيت نعاود لك قصتي. بدات قصتي من صغري. كنا ساكنين في حي شعبي وكنت باقا تربيه ما كملتش 40 يوم. قال جارتنا لماما يلا نمشيو عند فلانه، ومشات ماما معاها عند السيده يعاونوها. دخلوا عندها وديك السيده كانت كتسحر وكتحرق الشراوط وماما ما خبرها والو. صافي من تما تبدلت وليت ديما تنبكي ليل ونهار ما كنسكتش. قالوا باللي يمكن ضراني شي حاجه وبقى الامر هكاك حتى كبرت واحد شي شويه. صافي ديما احلام خايبه غير الدم والقبوره والفاعي. صافي قالوا يديروا لي سبوب ولكن والو. كنت كنقول لماما باللي تنشوف مرا لابسه الابيض وشعرها احمر ورجليها ديال البقر والفاعي تابعيني. كنت ديك الوقيته تنقرا في الثالث. كنت مع ماما وقلت لها ماما انا غادي نموت واش ربي غيدخلني للجنه. صافي تما قررت ماما ديني للراقي حيت حتى النعاس ما كنتش كنعس، تنبقى نغوت في الليل واحيانا كتشدني باغي نحل الباب ونخرج. صافي داتني عند الراقي، غير دخلت تخنقت وما عقلتش على راسي حتى فقت. قال الراقي لماما انت خرجتي على بنتك بيديك، الدريه ما كاملاش 40 يوم وديتيها لبلاصه السحور. الدريه عندها الصبيان وعاد هي زهريه وخاص تحضيها وتحصنيها. صافي ما بقيناش مشينا عند الراقي. كبرت والمشاكل كبروا والليل كان جحيم بالنسبه ليا. رجعنا ومشينا عند داك الراقي وطحت وبقيت مده طويله طايحه. صافي مني فقت قال لي ولي تردي البال لراسك وصلي وقراي القران. دازت مده ومشيت عند راقي من جديد. ملي طحت كنسمعوا ماشي يقولوا وشنو كنقول انايا، ولكن اللي كتهضر ماشي انا وما متحكماش في الجسم ديالي. سمعت الراقي قال لهم اش باغيين منها؟ قالوا لي باغيين دمها ساروت الخزينه، يعني انك كنتي زهريه. مده وفي الليل شفت راسي في الغابه ومعايا مرة زوينه وشعرها احمر وانا اصح القول عيشه قنديشه وانا جالسه حداها. قالت لي حكي لي ظهري، حكيتو ليها وانا خايفه. شفت فيا وقالت لي ما تخافيش انتي بنتنا، ما يمكنش نوصف لك الرعب. واحد النهار كنت في الكوزينه والباب ديال الدروج محلول ومع غندور شفت شي واحد لابس الابيض هابط مع الدروج. ملي طليت ما لقيت حتى واحد. واحد النهار في العرس بنت عمي خدموا اغنيات عايشه وطحت. ملي طحت نطقت وقلت بالله سحروا ليها وتقلب جهازها، وفعلا ملي حلوا داك الدهاز لقاو فيه شي حاجه ملويه وبزاف ديال الاحداث. تشكرك بزاف اختي على القصه اللي شاركتيها معنا، واخا صراحه ما كملتيناش الاحداث ديال القصه والله يشافيك. المهم خلينا ندوزو قصه اخرى تقول مود القصه. صراحه هاد القصه حقيقيه وقعت لولد خالي. المهم واحد الدار من جهه دار جدي، دار كتشوف دار. المهم ديك الدار الناس اللي كانوا ساكنين فيها ماتوا ولادهم، واحد ساكن في فرنسا ولادو الاخرين ساكنين غير في المغرب. كانوا باغيين يبيعوا الدار ولكن حتى واحد ما كان باغي يشري هذيك الدار. صراحه باينه قديمه وولادو كيعرفوا جدي. عطاو لدار جدي السوارت، قالوا لهم الا احتاجيتو زعما ولا كان عندكم شي عرس اولا شي وليمه طيبوا فيها. ولد خالي كانت عنده السبع هذاك العام وكان باغي يحفظ، وعطاه خالي الساروت نتاع هذيك الدار باش يحفظ. هو دخل ومشى لواحد البيت اللي فيها سرجم كبير. المهم بدا كيحفظ نورمال، من بعد سمع واحد الصوت كيقول له خرج. هو قال شكون؟ وداك الصوت قال ليه قلت لك خرج. ولد خالي كان عنده واحد صاحبو كيقراو معاه. ولد خالي كان كيحسب ليه غير صحابو اللي كيتماكنوا عليه، يعني كيضحكوا معاه. بقى كيقول شكون انت؟ واش نتوما صحابي؟ خرجوا. هو ينطق الصوت انا المتطرف ولا المتصرف؟ ما عقلش. وهو يقول له خرج قبل ما نبلع الباب. ولد خالي قال له والسقطه ديال الباب تقرقبات بحال شي حد جرها. ولد خالي حل الباب
وخرج كيجري، حيت الحمد لله الدار كانت من جهه دار جدي، ولحد الان باقا السراج عند خالي. تشكرك بزاف على القصه اللي شاركتيها معنا. هو بصح الديور اللي تيكونوا مهجورين وما ساكنش فيهم بنادم لمده طويله راه كيتسكنوا، ولكن القضيه ديال كما قلتي سد الباب بالسقطه، انا اللي على بالي اللي كنعرف هو انه الجن ما كيقدرش زعما يسد الباب ولا يفتحوا ولا يسدوا بالسقطه ولا شي حاجه بحال هكذايا. المهم خلينا نشوفوا قصه اخرى تيقول من القصه. سلام خويا عبد الله، عندي واحد القصه لا بغيتي دوزها بوحدها ولا مع قصص المتابعين انت حر. كنت مشيت انا وخويا امين لغابه كاسكاط اللي كانت قريبه لنا في المحمديه باش نخيموا، قالوا لنا ممنوع، فقررنا نمشيو لواحد الغابه كانت بعيده. فاش بغينا ندخلوا تلاقينا مع واحد الراجل كان غريب باينه فيه شارف، وقال واحد العباره اللي غريبه: الليل ديالنا والنهار ديالهم يتشكلوا كيف ما بغاو. ما تسوقنا ليش خويا ما فهم والو، قلت ليه هذا مالو كيدخل ويخرج في الهضره. مشينا نصبنا الخيمه تعشينا ونعسنا، من بعد بدينا كنسمعوا شي توشويش. مع ذلك ما بغيتش نخلع خويا لحقاش صغير مني، سكت ونعست. الغد اللي فقنا ما لقيناش الماكله، طبسيل كان ملحوس. خويا قال لي راه غير شي مسطي ولا شي متشرد ولا حتى شي حيوان كلشي ممكن. المهم هو اللي كلا داكشي. حنا خلينا الماكله برا على حساب الريح. مع ديك 8 ساعات الليل كيبان لي مش كحل بقى كيحنزز فينا. من بعد مشى خويا تخلع، قلت له راه كاين شي فيلاج هنايا كون شم ريحه الماكله وجا. مع الليل انا داتني عيني ونست، اما خويا كان لعب بيس ما نعسش. شي شويه كيسمع الصوت ديال شي واحد كياكل بجهاله، يعني تياكل بهمج. طل كيبان ليه مخلوق على شكل انسان، ما عرف شنو هذا الانسان صراحه، انسان ولكن كان راسو ديال مش والحموم زغب كحل. خويا في البلاصه طاح، فقت في الصباح لقيتو ناس ولكن وجهه كان صفر. فيقتو ما بغاش يدوي، كان ما قادرش يهضر، كان كيدوي غير بالاشاره. ديتو عند الطبيب ولكن بلا فايده، كان بالليل كيدير شي تصرفات اللي غريبه. الدار ردوا لي اللومه انايا. عاودت لصاحبي قال لي راه خوك عنده مس. دينا الفقيه وقال لنا راه عنده مس. بدا كيقرا عليه ساعه خويا دواء ولكن ماشي هو اللي دواء، كان الصوت ديال واحد الراجل. قال الفقيه، يعني داك الصوت اللي قال الفقيه وقف القرايه: راني جن مسلم، راه ما اديتوش، سكنوا حدايا وانا كنت كناكل وهو شاف فيا فاش سخف كان عرضه للجنون الكفار، انا دخلت فيه غير باش نحميه. قال لي الفقيه واش باقي عرضه؟ قال لي لا، هو يخرج. بعدها خويا نطق وعاود لي كلشي ونتمنى دوزها واخا طويله. كنشكرك بزاف خويا العزيز على القصه اللي شاركتيها معنا وعلى سلامة خوك فاش تشافى. وخلينا ندوزو قصه اخرى. كنت كنمشي لسيدي سليمان عند ولاد خالتي، كانوا ساكنين في واحد الفيلا في الخرجه ديال المدينه، وحداهم شي 3 ديال الطيور وقدامهم تيره خاويه. على اليمين كان السبيطار مهجور ما فيه حتى شي واحد، اكثر من 20 عام هو مهجور، كان ديما مسدود. الدراري تما وانا وولد خالتي قررنا نفرعوا واحد لابارتي صغيره من الباب باش ندخلوا. كنا حنا 3 ديال الدراري مع ديك 3 ديال العشيه، كلشي يلاه تغدى وناس. المهم دخلنا حانين، يعني تحنا ودخلوا من ديك لابارتي الصغيره من الباب. كانوا لقاو الارض عامره بالخناشي ديال الصيروم في الارض والدويات مليوحين والطوبات كاينين. ضربنا دوره وسط داك السبيطار عادي ما كان والو. صافي خرجنا مشينا كنتسراو في المدينه حتى طاح الظلام. مور المغرب مع ديك 9 ديال الليل ديك الساعه تجمعنا، كنا بينا شي 6، قررنا نعاودو ندخلوا داك السبيطار المهجور في الليل. دخلنا واحد بواحد حيت هذاك المدخل مضيق، خص تحني ركابك عاد باش تدخل. يلا دخلنا، داروني وسط منهم حيت انا الصغير فيهم كاملين. دخلنا ولد خالتي كان عنده البيل ديال تليفونو. دخلنا وحنا نلقاو بحال كاسرونه اولا مقله في الارض. هاد الكاسرونه ما كانش كاع، يعني فاش دخلتو في الاول ما كنتوش لقيتوها. اون بليس كانت في الدخله. تعجبنا قلنا منين جات. وفي واحد اللحظه والله ما نكذب عليك تهزات ديك الكاسرونه وضربات في السقف وطاحت بالجهد. ما بقينا كنسمعوا والو، غير التقرقيب قدامنا. كلشي هرب، بدينا كنتزاحموا باش ندخلوا من داك الباب. خرجت كنجري مشيت للدار مخلوع، دخلت والسرجم ديال الدار كان كيطلع على هذا السبيطار نيشان. ما نعستش بكثرت الخلعه اللي وسطي وما عمري عاود تقربت ليه. العام الفايت مشينا لديك البلاصه وانا نصورو، ها هو يعني دابا هذا هو السبيطار المهجور اللي دخلتو ليه. ممكن نشكرك خويا العزيز على القصه ديالك، شكرا لك بزاف. المخلو ندوزو قصه اخرى. تيقول من القصه: سلام انا ياسين، بغيت نعاود لك واحد القصه وقعت ليا. واحد النهار كنت بارك مع مالين الدار في الصالون مع ديك 12 بحال هكاك، حتى كنسمعوا صوت ديال مش كيغوت. المهم حنا عندنا 2 بيبان، واحد ديال الحديد وواحد اخر ديال العود، والمش دخل ما بيناتهم. صافي بقينا مخلوعين وبابا تشجع قرأ آيات الكرسي والمعوذتين وحل الباب، وكنتصدموا من داكشي اللي شفناه حيتاش المش اللي جا عندنا مش لونو كحل، وحنا كنسكنوا في الدوزيام، يعني ما يمكنش مش عادي يطلع للعماره. صراحه ما عرفتش شكون داك المش اولا منين جا. المهم عطيناه ياكل حيت كان فيه الجوع. وفي الصباح ديال الغد لي خرجت كنقلب عليه حدا العماره ديالنا ما لقيتوش، ومن تماك وانا مخلوع من المشاش الكحلين
نتمنى تعجبك. المهم خلينا ندوزو قصه اخرى تيقول القصه. انا من المتبعين ديالك وسميتي ايوب، بغيت نعاود لك واحد القصه ديالي. المهم ملي كنت في عمري 12 عام انا كنت انا وجوج دراري، واحد محمد وواحد اسامه، كنا دائما في مدينتنا تيزنيت فيها الديور مهجورين. ديما انا وصحابي كنقلبوا على الحمام في دوك الديور اللي عمر دخل ليهم شي واحد مده، ومشينا شحال من مره كنقلبوا على الحمام ولقيناهم بزاف ديال الديور. واحد النهار مشينا لواحد الدار طلعنا ليها من شي تقابي، وكانت ديك الدار خارجه شي شويه على المدينه وهي مبنيه داك البني القديم، كانت كبيره. دخلنا ليها انا واسامه ومحمد، دخلنا وخلينا اسامه عاس لا يجي شي واحد، ومشينا انا ومحمد دخلنا. ومنين دخلنا شي 2 دقائق غوت اسامه، مشينا عنده وقال لنا بلا شفت شي راجل كيطلع ليا من السرجم، حيت ديك الدار فيها 2 طوابق وسطح. وملي قال لنا ديك الهضره ما تيقنعش، بقينا كنهضروا. قلت لمحمد هو اللي يبقى عاس ونمشي ندخل انا واسامه، وبقى تيحلف ليا بلا شاف داك الراجل، درت بحال تيقتو صافي. كملنا الدوران، دخلنا لواحد البيت، بقينا كنسمعوا شي صوت وقلنا بلا راه الحمام. مشيت طليت في ديك الحفره الكبيره اللي كيجي فيها داك الصوت، وتلقيت مشة ونقزات عليا وهربات. وملي هربات قلت عادي راه والو داكشي. وملي بغيت نخرج تسد الباب غاب وحده، وملي مشيت نحلو تحل. قلنا غير البرد اللي يكون سدو زعما. مشينا هازين البيل لواحد البيت اخرى ودخلنا ليها وتلاقينا بصح الحمام. شدينا 2 وهربوا 3، ما قنعناش بهذوك ال2. وملي كنا كندورو شفت واحد الدري صغير تكون في عمره ديك 7 سنين خرج من واحد البيت ودخل في واحد البيت اخرى. انا درت لقيت صاحبي مشى لواحد طواليت كاينه تماك، وملي تعمقنا كنسمعوا واحد الصوت ديال شي مرا كدوي بشي كلام ما مفهومش. وملي مشينا كنطلوا في ديك البيت اللي كيجي من هذاك الصوت لقيناها جالسه وسط واحد النجمه خماسيه، وبقينا كنشوفوا في داك الشيء شي 5 ديال الدقائق. يعني هذه سحاره زعما ولا شنو هو زعما رسمه ديك النجمه خماسيه في ديك الدار المهجوره كتسحر. وملي بغى يمشي اسامه عفط على شي حاجه، دارت واحد الصوت، وملي تسمع داك الصوت ناضت ديك المراه. وديك الساعه هربنا حنايا وتلقينا لمحمد وهربنا معاه. ومن داك النهار وما عاودنا دخلنا لشي دار. المهم خلينا ندوزو قصه اخرى تقول الموت القصه. جيت نعاود لك واحد القصه ماما اللي طرات ليها وهي عاودتها لينا. المهم واحد النهار كان بابا غادي للخدمه وحطني انا واختي الكبيره في المدرسه، وماما بقات في الدار هي واختي الصغيره. صافي هي ما كتفيق حتى لديك ال11. وداك النهار حلمات بواحد المراه لابسه الابيض وجات عندها، قالت ليها اجي ندير لك الفال. ماما ما كتامنش بداك الشيء، قالت ليها لا ما بغيتش، وهي تقول لها راه نديرو لبنتك الصغيره. جاوبتها ماما بلا. وديك المراه قالت ليها خاصك ضروري تخرجي من الدار في اقرب وقت. وفي وسط الحلمه صونا التليفون تاع ماما، وقالت ليها هذيك المراه نخليك تجاوبي راجلك. فاقت ماما وبالفعل لقات التليفون كيصوني، ولقات بابا اللي تيصوني. ومن بعد هذا الشيء ولات ماما كتنعس وكتحلم بواحد الراجل قصير وشارف تيبيع شي حوايج قدام واحلام كثيره، لدرجه ماما واحد النهار فاقت لقات حنكها عواج. المهم هي تخلعت بزاف ومشات عند واحد الراقي، بقات متبعه معاه. وفاش سولات على ديك الدار قالوا ليها بلا واحد الراجل هو ومراته ماتوا محروقين تمايا. صافي من تما رحلنا من ديك الدار وما بقى تيطرى معنا والو. هذه هي القصه، كنتمنى تعجبك ودوزها. تشكرك بزاف على القصه ديالك. المهم خلينا ندوزو قصه اخرى تقول القصه. سلام، اليوم انا عاود لك واحد القصه اللي وقعت لواحد الناس كنعرفوهم وحقيقيه. المهم واحد النهار جات عندنا هاد السيده اللي كنعرفوها وقالت لينا بلا راجلها شحال هادي مني كان باقي صغير شي 20 عام تقريبا، كان كيخرج هو وصاحبه في العربيه يمشيو يجيبوا البقر اللي كانت في واحد الخلا كتسرح. المهم قالوا نرتاحوا شي شويه وهو يأذن العشاء يعني مشاو بالليل، يعني مشاو حتى الليل. امورها غير بشويه غادي يشوفوا انا شحال ديال الصداع ماشي يخليوك تصور كاع المشاكل. يلا اصور نشا مع هادو. المهم امورها غير بشويه كيشوف شي خيال موراه. صاحبو دار يشوف لقى واحد المراه طويله كامله بيضاء، شعرها كحل ورجليها رجلين ديال البقر. ايوا كانت قصدهم راجل المراه اللي كتعاود لينا بقى كيقرا في القران والادعيه. ما قرباتلوش ولكن قربات لصاحبو حيتاش كان مخلوع وما قراش القران، وهي ديه معاه. والراجل بقى كيشوف حتى مشات وهو يضربها بواحد الجريه، يعني سمح في صاحبو ضربها بجريه للدار. عاود هادشي كامل لوالديه وتصدموا. امورها في الصباح كانوا كيقلبوا عليه حتى لقاوه في واحد الغابه، كان مليوح وجامد بلاصتو. داو عند واحد الفقيه قالوا ليه بلا راه خاد جنيه سكناتو، ولكن الفقيه قدر يخرجها منه. وصافي الولد لحد الان كيعاني من مشاكل نفسيه وكيتخيل وعايش غير بالدويات المهدئه. وهذه هي القصه وكتمنى دوزها. شكرا بزاف على القصه اللي شاركتي معنا. صراحه هذه القصه دي كتشبه الاسطوره ديال نداها في مصر، حيت حتى في مصر عندهم واحد الاسطوره كتسمى نداها تقريبا بحال هادشي اللي عاودتي لنا. يعني واحد المراه كتخرج للرجال بالليل، بالخصوص بالليل فاش كيكونوا غاديين في الخلا، كتخرج ليهم وكتغويهم وكتديهم معاها. راه درنا قصه على هاد النداها في القناه واقيلا شحال هادي. المهم
المهم كنشكرك على اي حال على القصه ديالك، شكرا لك بزاف. المهم خلينا ندوزو قصه اخرى تيقول مول القصه. انا القصه ديالي كالتالي: كانوا عندي جوج ديال الكلاب في الفيرما ديال الوالد، وديك الفيرما كان بنا فيها الوالد شي فيلات وصافي. كنت مربي تما جوج كلاب، وكنت مقابل المقهى ديالنا، وكنت كل عشيه كنسالي الخدمه وكناخذ من عند مول الدجاج فروج ميت كنديه للدار، كنسخن الماء وكنريشو وكنقرضو مزيان، ومن بعد كنديه للفيرما اللي خرجه شي شويه من السكان، يعني بعيده شويه على المدينه. واحد النهار تعطلت في القهوه، ما سديتش بكري، والفروج مازال ما مقاد ما والو، ساليت معطل وقلت صافي غادي ندي لهم فروج بحال هكذايا، حيت ما بقاش عندي الوقت وكان الظلام صافي طاح. هي هذيك حتى التليفون ديالي طفى وبقى لي غير نوكيا بيل، درت به داك الضوء. المهم وصلت للفيرما مع داكشي كان يلاه كيتبنى، بديت كنقلب على المنشار باش نذبح الفروج ونفصلو بريشو، وكان معايا الاخ ديالي وولد خالتي. صافي كنفصل في الفروج وكنلوح الكلاب ياكلوا. صافي خرجت نمشي للبير نجيب الماء، ومع حنا هابطين للبير اللي حتى هو كاين وسط الفيرما، وانا نتهز من الارض من وسط خويا وولد خالتي. تهزيت من الارض ما بقيتش واقف، الهزه اللي تهزيت وليت عمودي يعني بحال هكذا، وتضربت مع الارض، ما قدرتش نوضوني غير بزز، وعظامي كنت كنحس بهم بحال تمزقوا. صافي دينا الكلاب الماء وبدينا خارجين، وهي تسمع في الباب واحد الضربه بالجهد. صافي لغد ليه جيت عند الكلاب بكري شويه، كنلقى البيتبول مات اللي يحد الدم من فمه، والكلبه الروج كنعطيها الماكله كتبعد منها. صافي موراها الكلبه هربات، ما عمرها نقزات من السطح، كانت بوحدها قبل ما نجيب الكلب اللي معاها، وما عمرها ما نقزات حتى المرمط راه هادشي. صافي وموراها حتى انا ما بقيتش هو هذاك، وليت كنقول شي هضره ما كايناش، كنعس في الليل، كندير تصرفات ديال الدراري الصغار، مع العلم كنبدا نتركل وفي نفس الوقت كنقول شنو كندير. صافي الحمد لله دابا بخير، وهادشي ما بغيتش نتعمق لك فيه وشنو ولا كيطرى ليا في بيتي. وبمن تزوجت ولقيت في ليله 27 3 ديال النقاط ديال الحنه في يدي الى اخره. السلام عليكم خويا، انا سميتي يونس. اليوم جيت نعاود لك قصتي مع الجن الكافر، ولكن هذا الجن اللي طرات لي مع قصتي ماشي فحال اي جن كافر، قلت تقريبا جن كافر وكيرحم بنادم. انا يونس، العمر ديالي 22 سنه، ساكن في مدينه سيدي سليمان. القصه ديالي غادي تبدا نهار كنت انا وواحد الدري بغينا نشربوا، الله يعفو علينا، يعني كنت بغيت نسكروا وعلى جميع المسلمين. المهم كنا مشينا لواحد الخلا باش نقضيو حاجتنا. المهم مشينا لذاك الخلا، في وسط داك الخلا كاين نيت تما واحد البار قديم من ايام الثمانينيات. مشينا في وسط داك البار وكنا غاديين معنا بلا طونط، يعني بالخيمه، حيت هذاك البار كان ريب له السقف، يعني غير الجناب ديالو اللي مازال صحاح. المهم قدينا لا طونط وعلى حساب الشمس وجلسنا كنشربوا. من بعد 3 ديال السوايع انا وصاحبي كنديو نجيبو في الهضره. واحد اللحظه داز من حدانا واحد الراجل، وداك الراجل قصير بزاف والملامح ديالو شي شويه مختلفه. عاوتاني اخي يونس واحد البلان اسمح لي انه الا شربتي غادي تشوف اي حاجه، زعما راه صافي ديك الساعه الدماغ ديالك تيكون. المهم ماشي مشكل نكملوا القصه. تقول محروق شي حرقه قديمه، وجار معاه واحد الحمار حاشاك، داز من حدانا وقال لنا السلام عليكم، وفي وجهه واحد الابتسامه اللي غريبه. ردينا عليه وعليكم السلام، قال لنا السلام عليكم. المهم بقى كيعاود في هذيك السلام عليكم بزاف ديال المرات. قال لي صاحبي يمكن السيد غنفليبي شويه في دماغه. المهم ما ديناش فيه وبقينا كنعاودو، كديو جيبو في الهضره شويه. هذاك الراجل بقى كيهضر مع هذاك الحمار، قال لي هاد الناس ما بغاوش يفهموا راسهم يمشيو. هو يرد عليه الحمار قال لي هضر معاهم اخر مره الا فهموا راسهم. ديك اللحظه برد ليا الماء في ركابي، وداك صاحبي دخل في وسط لاطونط وسد عليه بالسلسله. انا بقيت كنقول مع راسي واش هادشي بصح، حيت لا يعقل الحيوان يتكلم، اول مره غادي نشوفو كيتكلم. المهم عاود قال لنا داك الراجل ها هو سمير، ما غاديش يعجبو الحال، غادي يتقلق منكم، سيروا عطونا بالتقار من الدار ديالنا. ديك الساعه حسيت بشويه ديال الدوخه وغيبت، فقت حتى لقيت راسي في السبيطار، ودابا حاليا نتبع مع طبيب ديال الاعصاب وكنشرب الدواء وهادي والتوبه. عمري نعاود نحط داك السم في فمي. تنشكرك بزاف خويا على القصه اللي شاركتيها معنا، واخا كيف ما قلت لك راه كيف ما عارفين الشراب من مذهبات العقل، يعني الا شربتي راه تقدر تشوف اي حاجه، تقدر تشوف ديناصور كاع، علاش لا. المهم كنشكرك على اي حال على القصه ديالك، شكرا لك بزاف، وكنتمنى الله يعفو عليك ويعفو على اي واحد مبلي بشي بليه خايبه. المهم خلينا ندوزو قصه اخرى. يقولون القصه كتبدا في 2018، كنت باقي صغير في سن المراهقه راك عارف. المهم كان كيوقع لي شي مشاكل مع العائله، خصوصا مع ولاد عمتي اللي كبرت معاهم، تعرضت للغدر منهم. المهم دخلت في حالة اكتئاب، وكنت كنحلم بواحد الشاب قوي كيجي عندي في الحلم وكيقول لي كي بغيتي يكون. ما فهمتش في البدايه، ولكن واحد المره كانت جات عندي بنت خالي وكنت كنعتبرها بحال اختي، وعاودت ليها على نفس داك الحلم اللي جاني. المهم دازوا الايام وباقي الحلم كيجيني، وانا واحد الليله قررت نجاوبه. قال لي كي بغيتي يكون، قلت ليه الكبير يسقط والصغير مشكل. ومن بعد يومين تفاجأت بخبر، انا ولد عمتي الكبير سقط في البكالوريا
والصغير وقع في مشكل مع الجيران. غير هذا كنت جالس مع الدراري في الدرب ودازوا من حدانا كناوه وجاو قاصديني وقال لي واحد فيهم انت ولدي محروس من القاضه البيض. تخلعت صراحه ومشيت عند جده وعاودت لي بانه ملي كنت صغير كنت اول حفيد والاول تيكون محروس من خدام الجن، حيت واحد من جدودي كان مزوج جنيه عندها علاقه بالحراس اللي قالت لي جده، وان الحفيد الاول في العائله ديما كيكون محروس ومحمي كيف ما كان جدي الله يرحمه. تشكرك بزاف خويا على القصه ديالك، واخا صراحه ما فهمتهاش مزيان، ما فهمتش شنو بغيتي توصل لينا. انا زعما داك اللي جاك في الحلم اي حاجه طلبتيها منه كينفذها لك، صراحه ما فهمتش. المهم هادشي اللي كاين اليوم. عارف بزاف ديال القصص باقي ما دوزتهمش، ولكن راه من 6 و4 وانا كنصور دابا، قول دابا 9 و52 قول 10 تقريبا، وتا التليفون قريب يطفى ليا من الشارج. كنتمنى ما تقلقوش مني اللي باقي ما دارش القصه ديالو، راه كما قلت لكم غادي ندوز القصص كاملين، وكنشكركم بزاف. تهلاو بيس.